يسعد أوقاتكم. أنا روبا إذا كنتوا أول مرة بتشوفونا، وبحب شارككم وصفات أكل بيتي طيب كتير وسهل وسريع. واليوم رح شارككم طريقة تحضير البيستو صوص. بمقلاية على النار رح حمص نص كوب من الصنوبر من دون زيت من دون شي، بس بحركهم على النار لياخدوا لون أشقر حلو. والمكون الأساسي بهيدي الوصفة هو الحبق أو الريحان. أنا قطفتهم بالليل امبارح لأنه كنت بدي أصور الوصفة بكير، بس ما بعرف ليش دبلوا شوي مع أنه كنت حطيتهم بالماء. ولنبلش بوصفتنا، الخطوة الأولى حطيت 3 حبات كبار من الثوم بمحضرة الطعام وعليهم 3 كوب من زيت الزيتون. رح أضربهم أول شي مدة دقيقة، وأهم شي يستخدموا محضر الطعام إلى شفرات كتار وبنفس الوقت تكون بتفرم ناعم كتير حتى يكون قوام الصوص يلي بنحصل عليها بالآخر بيشبه قوام الصوص الجاهزة، بس أكيد طعمه رح يكون أطيب بكتير. ومن بعد ما برد الصنوبر بضيفه فوق الثوم والزيت، وكمان بخلطهم شوي تقريبا مدة دقيقة. وأنا ما حطيت كل المكونات مرة واحدة لحتى ما نطول ونحن عم نفرم الحبق، لأنه منصير بدنا نطول عليهم بمحضرة الطعام، وهيدا الشيء ممكن يسبب إنه يتغير لونه. وطبعا بنص عملية الفرم بنزل الأطراف وبكمل لحتى يصير الخليط نوعا ما ناعم. طبعا لو ضل فيه شوية كسر صنوبر بس ما بيأثر، بتطلع طعمتهم طيبة. وهلق منضيف الحبق. استخدمت كوبين تقريبا من الحبق، ورح حط عليهم 3 حبات من التلج، عصير نص ليمونة حامضة، والتلج بهيدي المرحلة رح يحافظ على برودة الحبق. رشة صغيرة من الفلفل الأسود، رشة صغيرة من الملح، ونص كوب من جبنة البارميزان المبروشة. وكل ما كانت الجبنة فريش كل ما كان طعم الصوص أطيب. ضربتهم بمحضرة الطعام مدة 30 ثانية، رجعت وقفت، نزلت الأطراف، وبرجع بكمل لحتى أحصل على القوام المطلوب. وبما أنه هيدي الصوص هي فريزر فريندلي أو صديقة للفريزر، يعني فينا نحفظها بالفريزر من دون ما يتغير طعمها، فينا نحضر كمية كبيرة ونحفظها بقوالب التلج بالفريزر المربعات، أو بنحفظها بمرطبين زجاجية محكمة الإغلاق بالبراد بتضاين أسبوع أو 10 أيام. ريحتها رائعة، لونها بشهي، طعمها ولا أطيب من هيك. ورح شارككم وصفة من أروع الوصفات يلي حضرتها بالبيستو. تركت بمحضرة الطعام مقدار ملعقتين من البيستو صوص، حطيت عليهم كوب ونص من الحمص المسلوق، عليهم ربع كوب من الطحينة وعصير ليمونة حامضة أو ربع كوب، رشة من الملح، ملعقتين كبار من زيت الزيتون، وكم مكعب من مكعبات التلج، وطحنتهم لحتى حصلنا على الحمص بيستو. من أروع الوصفات أو التغميسات اللي فيكم تجربوها، بنصحكم بالتجربة، طلعت كتير طيبة. وطبعا بنص الشغل مننزل الأطراف ومنكمل لحتى نحصل على القوام الناعم المطلوب. وطبعا سكبتها بصحن التقديم، حطيت على وجهها زيت الزيتون، شوي من الصنوبر المحمص، وأكيد فيكم تزينوها مثل ما أنتم بدكم. وصفة مميزة بتستاهل التجربة. اكتبوا لي بالتعليقات إذا حبيتوا وصفة الحمص بيستو ومن أي بلد عم بتتابعونا. وأكيد الوصفة الأشهر اللي بتتحضر بهيدي الصوص هي المعكرونة. حطيت بالصحن ملعقة ونص تقريبا من الصوص، وعليهم ربع كوب من مية سلق المعكرونة، خلطتهم مع بعضهم وضفت عليهم المعكرونة المسلوقة. بهيدي المرحلة كتار بيحبوا إنه تكون المعكرونة باردة، بس صراحة أنا بحبها تكون سخنة، وما بتنزع لا شكل البيستو ولا لونه ولا حتى القوام تبع الصوص. ورشيت على الوجه رشة من جبنة البارميزان المبروشة، وزينت الوجه بورق الحبق الأخضر. وهون كمان حبيت أطلع صور لكم هني بالشمس لأنه مثل الإضاءة الطبيعية ما فيه. وأهم شيء إذا عجبتكم وصفاتنا ما تنسوا تضغطوا على زر الاشتراك أو سبسكرايب وتفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل جديد. وألف صحة وهنا.